السلام عليكم، ازيكم عاملين ايه؟ يا رب تكونوا في احسن حال. اللهم صل وسلم وزد وبارك على سيدنا محمد. النهارده هنعمل مع بعض الحمام المحشي بالرز والكبد والقوانص، وهنعمله بطريقه ريحتها كانت قلب البيت، وهقولك ازاي تسلقيه وتحمريه ويكون مستوي كويس جدا كمان، ويطلع معاكي بالشكل المثالي اللي انت شايفاه ده. بس قبل ما نبدا الفيديو ما تنسيش تعملي لايك للفيديو علشان نوصل لاكتر عدد من الناس، ويلا حالا نشترك في القناه. معايا هنا 5 حمامات حجمهم متوسط، غسلتهم كويس جدا وشلت اي زوايد موجوده فيهم، وبعد كده نقعتهم في محلول النقع اللي دايما بقول لكم عليه، اللي هو عباره عن ميه ضفت عليها معلقتين كبار ملح ومعلقتين كبار سكر، وعصرت كمان ليمونه كبيره ونقعت فيهم الحمام لمده ساعه، وممكن كمان تنقعوهم لمده ساعتين. وبعد كده حطيت الحمام في مصفى وسبته لحد ما صفى ميته تماما، ما بقاش فيه ولا نقطه ميه. شايفين الحمام بعد ما غسلته كويس جدا نضيف وزي الفل وناشف تماما، ما فيهوش ولا نقطه ميه. وهنا قطعت الرقبه وشلتها خالص علشان هحشي الجزء ده، وهنخلي كمان ما بين الجلد والعظم، بس نخلي بالنا واحنا بنخلي الحمام علشان الجلد ما يتقطعش مننا. تمام. هسمي الله. معايا هنا بصلايه متوسطه مبشوره ناعم، هضيف عليها معلقه صغيره ملح ومعلقه صغيره فلفل اسود، وهفركهم كويس جدا مع بعض، وهبدا اوزعهم كده على الحمام. البصلايه دي بتدي طعم وريحه حلوه قوي للحمام، وممكن كمان تعملوها مع الفراخ البلدي. تمام. هتبل كده الحمام كويس جدا بالبصلايه، وبعد كده هدخله التلاجة وهسيبه في التتبيله دي لحد ما احضر حشوه الحمام. تمام. خلاص تبلت الحمام، هغطيه وهدخله التلاجة. في طاسه على النار هحط معلقتين كبار زيت ومعلقه كبيره سمنه، وهسخنهم كويس جدا مع بعض. ومعايا هنا بصلايه كبيره متقطعه مكعبات صغيره مش مبشوره، هقلب البصل كويس جدا لحد ما يدبل. مجرد ما البصل يدبل كده زي ما انتم شايفين، هبدا اضيف القوانص، علشان طبعا القوانص بتاخد وقت في التسويه، فهنضيفها هي الاول. دي قوانص الحمام قطعتها مكعبات صغيره علشان ما تبقاش مكلكعه جوه الحمام. تمام. مجرد ما القوانص تدخل في التسويه هبدا اضيف الكبد، والكبد ايضا قطعتها مكعبات صغيره، وهقلبهم كويس جدا مع بعض. اول ما الكبد والقوانص تدخل في التسويه هبدا اضيف معلقه ونص بالمعلقه الصغيره ملح، ومعلقه صغيره فلفل اسود، ومعلقه صغيره بهارات لحمه. لو مش متاح بهارات لحمه هتضيفي معلقه صغيره من السبع بهارات، وهتضيفي عليها كمان رشه من جوز الطيب. تمام. وهقلب ده كله مع بعضه. في الوقت ده انا محضره كوبايتين رز غسلتهم كويس جدا وسبتهم في مصفى لحد ما يصفوا ميتهم تماما، وهبدا اضيفهم دلوقتي. هقلب كل ده مع بعضه، وهشوح الرز كويس جدا مع الكبد والقوانص، وهنطول بالنا في الخطوه دي شويه علشان الرز لما بنشوحه كويس بيبقى مفلفل ومستوي كويس كمان، وكمان بياخد من طعم الكبد والقوانص والبهارات اللي ضفناها. تمام. شايفين الرز اتشوح حلو قوي. تمام كده. دلوقتي هضيف له الرز نص كوبايه ميه مغليه علشان ياخد نص تسويه. هقلب الرز كويس جدا وهغطيه وهوطي النار خالص، وهسيبه لحد ما يتشرب الميه اللي ضفتها عليه. تمام. خلاص كده الرز اتشرب الميه اللي انا ضفتها عليه، وشيلته من على النار وهسيبه لحد ما يبرد تماما. ما ينفعش ابدا نحشي بيه الحمام وهو سخن علشان الحمام ما يفرقعش مننا. كده الرز برد تماما، دلوقتي اقدر احشي بيه الحمام. هنا هبدا احشي الحمام زي ما انتم شايفين، هحشي البطن وهحشي بين الجلد واللحم، وهحشي مكان الرقبه اللي هو الزور. بس اهم حاجه ما نكتمش الحمامه بالرز علشان لما نيجي نسلوها ما تفرقعش مننا، يعني نسيب براح كده للرز عشان يستوي، علشان ما يبقاش معجن وني. تمام. وعايزه اقول لكم على حاجه كمان يا جماعه، لما تيجوا تشتروا الحمام تجيبوا الحمام الزغاليل، ما تجيبوش الحمام العجوز، علشان الحمام العجوز بياخد وقت كتير جدا على النار وما بيكونش طعمه حلو خالص. تجيبوا الحمام الزغاليل، بس الحمام الزغاليل الكبير المليان، مش الحمام الضعيف اللي هو ما فيهوش لحمه خالص. لا، تجيبوا الحمام الزغاليل يبقى حجمها كبير وحلو كده علشان يبقى فيها لحمه، لكن لو الزغاليل الصغير الرفيع ده ما بيكونش فيه لحمه خالص، بيبقى عامل زي العصافير. هحشي معاكم حمامه كمان علشان الكاميرا فصلت وما كملتش الحمامه الاولانيه. تمام. زي ما قلت لكم يا جماعه، ما بنكتمش الحمامه بالرز علشان طبعا لما نيجي نسلقها الحمامه ما تفرقعش مننا، وفي نفس الوقت علشان الرز يبقى مفلفل مش معجن وني. تمام. الموضوع سهل جدا اهو يا جماعه، ما فيهوش اي تعقيد. انا هنا بوزع الرز بايديا، شايفين انا سايبه براح كبير جدا للرز عشان يستوي،
وبكتف الرجل وبدخلها في المكان ده. تمام. وبنضف بقى الحمامة من اي رز على الجلد من بره. وهنا معايا حلة كبيرة فيها مية بتغلي، ودي التوابل اللي هضيفها للشوربة، عبارة عن ورق لورا، حبهان، فلفل اسود حصى، و3 فصوص مستكة. هضيفهم على المية. ومعايا هنا الخضار عبارة عن بصل وجزر وطماطم. هبدأ انزل بالحمام. الحمام ما بنخيطوش ولا بنقفله بخلة، الحمام مجرد ما بننزله في المية المغلية على طول المسام بتاعته بتقفل، فجمدوا قلبكم ما تخافوش. هوزع الحمام في الحلة كده زي ما انتوا شايفين، وهحط له الملح. مجرد ما المية تغلي هوطي على الحمام وهسيبه يكمل تسويته على نار هادية جدا. خلاص الحمام اتسلق وبقى جاهز معانا زي ما انتوا شايفين. هنصفي الحمام كويس جدا من الشوربة علشان لما نيجي نحمر الحمام في الزيت يبقى ناشف تماما. عايز اقول لكم يا جماعة الريحة طالعة تحفة بجد، جربوا وانتوا هتحكموا بنفسكم. شايفين ما شاء الله ال5 حمامات طلعوا زي الفل. في طاسة على النار فيها زيت سخن جدا هبدأ انزل بالحمام. على طول بورقة فويل هغطي الزيت علشان الزيت بس ما يطلعش على الكاميرا وانا بصور. هبدأ اقلبه على الناحية التانية علشان ياخد لون ذهبي حلو كده زي ما انتوا شايفين. وهفضل متابعة الحمام كده على طول، اقلبه على الجنب ده شوية على الجنب ده شوية زي ما انتوا شايفين لحد ما يتحمر وياخد لون موحد. تمام. حلو قوي كده. هقول لكم ازاي بتعرفوا ان الحمام استوى. طبعا مش بنختبره بشوكة ولا بأي حاجة خالص. بنمسك الحمامة كده وبالجناح بنكسره كده لورا زي ما انتوا شايفين. لو اتكسر معانا بسهولة ده معناه ان الحمام استوى. لو لقيناه بيشد معانا يبقى لسه الحمام ما استواش وهنسيبه شوية على النار. خلاص كده عرفنا ازاي بنعرف الحمام استوى. كده الحمام اتحمر وخد لون ذهبي وجميل، على طول هنطلعه على مناديل مطبخ. هكمل تحمير الحمام بنفس الطريقة وارجع لكم تاني. ايه رأيكم بقى في الجمال ده؟ ما شاء الله الحمام طعم وريحة وشكل تحفة. جربوه بنفس الطريقة وانت هتحكموا بنفسكم. قدموه بقى مع رز بشعرية وملوخية خضراء، او قدموه مع محشي، او قدموه كده لوحده وهو مش محتاج اي حاجة جنبه بصراحة. اهم حاجة جربيه بنفس الطريقة وبنفس الخطوات، وانت ان شاء الله هتاكلي احلى حمام محشي بالكبد والقوانص. طعم كده من الاخر. وده الرز اللي كان باقي من الرز اللي حشيت بيه الحمام. زودت عليه كبشتين من شوربة الحمام وكملت تسويته. شايفين قد ايه مفلفل وطعمه وريحته تحفة. والحمام مستوي ودايب دوب وحاجة كده تفتح النفس. أتمنى لو عجبكم الفيديو لايك وشير للفيديو علشان يوصل لأكتر عدد من الناس. لو لسه ما اشتركتوش في القناة أتمنى تنوروني وتشتركوا في قناتي علشان يوصلكم كل فيديو جديد بنزله. أشوفكم على خير والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.